السلام عليكم. غادي نديرو دابا الدرس ديال لو بوا اي لا ماس. من بعد ما درنا الدرس ديال ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس ولا توازن جسم خاضع لقوتين، نديرو لو بوا اي لا ماس ولا الوزن والكتله. بزاف ديال المفاهيم قريناهم قبل في الدرس ديال ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس، من بينهم لو بوا. الا تذكرتو البوا شنو كان؟ هو l'attraction terrestre. عاودو نرجعو للدرس ديال ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. كنا درنا لو بوا وتكلمنا عليه بزاف. لو بوا كما قلت لكم هو واحد الاسم عطاوه العلماء ديك لا فورس appliquée par l'attraction terrestre sur les corps en général. D'accord? Sur tous les corps en général. Donc, on a la masse أو الكتلة. la masse لقيتوها في الأولى إعدادي. في الأولى إعدادي في البريمير. Donc, les définitions, des définitions comme introduction. La masse d'un corps caractérise la quantité de matière qu'il renferme. indique ماشي هي la quantité de matière، يعني الكاركتيريز، يعني هذا واحد الكاركتير ديال ديك الماده اللي موجوده في واحد الجسم. مثلا واحد الجسم كيتكون من الحديد مثلا، الكتله ديال الحديد واحد الكاركتير، سي ان كاركتير كيميز الحديد بالضبط. داكوغ. عاوتاني الخشب، واحد القطعه ديال الخشب، لا ماس ديال داك الخشب هو واحد الكاركتير تيمثل داك الخشب بالضبط. داكوغ. دونك لا ماس هي عندها علاقه مع ديك كميه الماده اللي موجوده، ديك الماده اللي موجوده وديك الكميه اللي محطوطه من ديك الماده. دونك la masse d'un corps caractérise la quantité de matière qu'il renferme. Elle se mesure à l'aide d'une balance et s'exprime en kilogrammes. يعني كنا نعبروها باش بواسطه الميزان الكتروني ولا دروبيرفال ولا ذو الكفتين كما قريتو في اولى اعدادي. الوحده ديال العالميه هي الكيلوغرام. عادي لا ماس. اجينا لو بوا راه قريناه اللي هو الوزن قريناه في توازن الجسم الخاضع للقوتين، وقريناه حتى في لي فورس. دونك لو بوا شنو هو لو بوا؟ هي ديك لا فورس appliquée par l'attraction terrestre، أو ديك القوة المطبقة من طرف جاذبية الكرة الأرضية. Donc le poids d'un corps noté par le symbole P. Donc le symbole ديالها ولا الرمز ديالها هو P. Et la force d'attraction exercée par la Terre sur ce corps, et sur tous les corps en général. Donc نتوما عارفين هاد البي شنو هادي، باش غادي نقدروا نقيسوها باش الجهاز اللي هو لو دينامومتر. ياك شنو الوحده ديالها؟ هي نيوتن. هادشي راه قريتو في ليكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. يمكن لكم غير ترجعوا لذاك الدرس غادي تشوفوا كلشي هادشي. دونك لو بوا دان كور noté par le symbole P et la force d'attraction exercée par la Terre sur ce corps. Le poids a comme unité le newton N et mesuré avec un dynamomètre. D'accord? Donc mesuré par un dynamomètre. Alors quelles sont les caractéristiques du poids d'un corps? D'accord? Les caractéristiques du poids. Donc, c'est quoi les caractéristiques du poids d'un corps? Donc, إلا شدينا واحد الجسم علقناه، هو واحد الجسم علقناه. شفتوا؟ الجسم علقناه باش بدينامومتر. علقناه بدينامومتر. الدينامومتر كيشير شحال؟ ب4 نيوتن. هكاك. دونك لا فورس ديال لو بوا هي بي. لي كاركتيرستيك ديالها شنو هما؟ هو البوان دابليكاسيون. شنو هو البوان دابليكاسيون ديال لو بوا؟ ركز معايا مزيان. ديال لو بوا هو بي. لو بوان دابليكاسيون دائما هو مركز الثقل ولا لو سونتر دو غرافيتي. فاهمين؟ لو سونتر دو غرافيتي هو السونتر دو غرافيتي. كما قلنا إلا عقلتو إلا كان تيتكون من نفس المادة ولا متجانس ولا هوموجين كيكون في لو سونتر الوسط، ولكن ملي كيكون مختلفين المواد راكم عارفين كيمشي شويه للبلاصه اللي كتكون ثقيله. راه كنا تكلمنا عليها هذه في الدرس ديال لي فورس. دونك كيمشي جهد شويه للبلاصه اللي ثقيله، ولكن دونك لو سونتر دو غرافيتي هو البوان دابليكاسيون. دونك لو بوان جي. لا droite d'action toujours كما كنقولوا راه قلناها ديجا ماشي
لا فيرتيكال ولكن هو راه الرأسي غادي نقلب على لو مو اكزاكت بالنسبه للرأسي بالفرنسي وغادي نكتبها لكم après. D'accord. Donc pour l'instant, tu fais la droite verticale passante par G. Donc il doit passer par G. Donc c'est AG. En général, c'est AG. C'est AG. D'accord. Le sens, comme on de G vers le bas. De G vers le bas. Ou vers le centre de la Terre. D'accord. Donc السنتر دو لا تير درت لكم واحد ليكزارسيس الا شفتوه ديال العام وقلت لكم بان دائما الجاذبيه ديال الكره الارضيه راه كتجر للسنتر ديال الكره الارضيه يعني فير لو سنتر داكشي علاش كنت قلت لكم هنا ماشي لو فيرتيكال ماشي العمودي دونك هنايا ستو فوت هادي ستو فوت من بعد غادي نقلب على الراسي واش هو لو فيرتيكال بالضبط ولا شي حاجه اخرى المهم غادي نقلب على لو مو اكزاكت ابري وغادي نحطو لكم من بعد. Donc le sens qui me donne de G vers le centre de la Terre, elle de G vers le bas, d'accord? Vers le bas. L'intensité, باش كيشير هذا le dynamomètre à 4 newtons, d'accord? هادشي حتى الآن كنهضروا على le poids d'un corps. شكون هو le corps اللي عندنا؟ هو هاد le corps دابا. صافي؟ Donc le corps عندنا هو une boule suspendue. suspendue لواحد le dynamomètre تاع لي بوان A. Donc le corps d'INA est de la boule. Conclusion, le poids d'un corps, en général, toujours le poids. Le poids, ماشي يجر شي نهار للسماء ولا غادي يجر شي نهار اليمين ولا اليسار راه توجور كيجر vers le bas. D'accord? Toujours vers le bas. Le centre de gravité ديال داك le corps, le système qu'on étudie. D'accord? Donc le corps qu'on étudie هذاك لو سنتر دو غرافيتي ديالو هو البوان داكسيون ديال لو بوا داكوغ بالنسبه لا دروات توجور ديك العمود ديك ماشي العمودي داك الراسي اون جينيرال من بعد نتكلموا عليها بالنسبه لو بوان دابليكاسيون ديال السنتر دو غرافيتي بالنسبه للانتنسيتي باش عبرناها بالدينامومتر داكوغ دونك le poids d'un corps est une force exercée par la Terre sur le corps. C'est une action à distance répartie. Elle est caractérisée par son point d'application, le centre de gravité du corps noté G. Sa droite d'action, la verticale passante par le centre de gravité. الحاجة الوحيدة الصحيحة في هذا الشيء كامل هو passante par le centre de gravité. أما la verticale أنا نقلب على اللون واش هو الفيرتيكال أبري غادي نقلب عليه وغادي communiquer. Donc, son sens, le sens toujours, G vers le centre de la Terre, là, G vers le bas. D'accord? Toujours. Son intensité, elle se mesure à l'aide d'un dynamomètre et s'exprime en newton. D'accord? C'est bon. Donc, حتى الآن هادشي واضح. Le centre de gravité راه كنا درناه مرة فايتة درنا واحد إلا عقلتو على دوك لي دوكيومون اللي كنت وريتكم وراه لصقتوهم كيجي الوسط إلا كان عندنا الجسم هوموجين راه كنت شرحت هاد المسألة هادي داكوغ وندوزو relation entre poids et la masse علاش بغينا نقراو هادشي باش نعرفو لا relation entre هاد لا ماس هادي et le poids la masse راه 1 كيلوغرام كنعبروها باش بالبالونس لا بالونس داكوغ le poids راه نيوتن الوحدة نيوتن كنعبروها باش دينامومتر داكوغ دونك شنو غادي نديرو غادي نشدو واحد جوج ديكور لا ماس ماركي نشدو لي ماس ماركي مثلا غادي نديرو بهم بالكيلوغرام الكيلوغرام دونك 0.1 غرام يعني شحال كيلوغرام دونك هي 100 غرام كنت غادي ندير لكم تجربه غادي نجيب ماس ماركي ديال 100 غرام وغادي نعلقها الدينامومتر ونشوف لاش كيشير داك الدينامومتر غادي نلقاو بان كيشير ل 0.98 نيوتن صافي دونك لو بوا 0.98 لا ماس 0.1 عاوتاني نشدو 200 غرام اللي هي 0.2 كيلوغرام غادي نشوفو لو بوا ديالها في الدينامومتر غادي نلقاو 1.96 نيوتن غادي نشوفو عاوتاني لا ماس ماركي اللي هي 300 غرام وهي غاديه كل حاجه شنو غادي نديرو غادي نديرو واحد العلاقه ولا واحد الحسبه غادي نحسبو بي على ام ونشوفو شنو غادي يخرج لينا بي
مقسومة على M، يعني 0.98 مقسومة على 0.1، 1.96 مقسومة على 0.2، 2.94 مقسومة على 0.3 و 3.92 مقسومة على 0.4. ونشوفوا النتائج شنو تيخرج لنا. شنو كتلاحظوا هنا؟ ديزولي نقز هادشي. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بأن كيعطيوني نفس القيمة، نفس القيمة. وانتم عندكم في الرياضيات واحد المعادلة. شنو عندنا هنا بعدا؟ بي على ان كتعطينا واحد القيمة. هاد القيمة هادي 9.8. 9.8 يعني كتعطينا واحد لا كونستانت، واحد العدد اللي هو ثابت. هاد العدد الثابت اجي نسميوه ا ولا نسميوه جي. دونك نقولوا بان بي على ان كتساوي ا. هما العلماء سموه جي، داكوغ، سموه جي. دونك بي على ان كتساوي جي. جي شحال كتساوي؟ 9.8 نيوتن، حيت بي مقسومة على الام. دونك نيوتن مقسومة على الكيلوغرام. هذه هي الوحدة ديال هاد الجي هادي، داكوغ، هذه هي الوحدة ديالها. صافي، هذه هي الوحدة. وبما أنها ثابتة إذا يمكننا نستنتجو واحد العلاقة اللي هي بي على ان تساوي جي، يعني أن بي كتساوي ام مضروبة في جي. ام مضروبة في جي. إلا نقدرو نديرو واحد الحاجة، أجي نرسمو الرسم المبياني بحال في الرياضيات. راه رسمتو الرسم المبياني، عطانا الرسم المبياني بحال دابا مثلا بالنسبة للاماس 0.1، المقابل ديالها في لو بوا هو 0.98. عاوتاني هنا ملي جينا كنرسمو الكراف كنلقاو بأنه واحد الدالة هادي إلا كتعرفوها، هادي كتعرفو الدالة هادي مارة من أصل المعلم. في الرياضيات كتعرفوا المعادله ديال المستقيم اللي كيمر من اصل المعلم. شنو هي؟ هي y تساوي a مضروبه في x. y هو الراتب، هو p. y هو p. دونك p تساوي n ولا مضروبه في الميل. لكن ال a هي الميل، y تساوي a مضروبه في x. ال a هو الميل، والميل ديال هذا كيفاش نحسبوه؟ كناخدو واحد الدلتا من هنا والدلتا من هنايا، وكنديرو بي مقسومة على ان وغادي نخرجو الميل. الميل إلا كتلاحظو راه هو 9.8. كنديرو الحساب ديال الميل في الرياضيات، هادشي الرياضيات حتى الآن، حتى الرياضيات كتلقاو هو 9.8. دونك هاد الميل هذا هو اللي سموه العلماء واللي عطاوه الرمز اللي هو جي. وغادي نخرجو واحد العلاقة اللي نبقاو نخدمو فيها من هنا للقدام، هي كاين واحد العلاقة بين الوزن والكتلة ولا لا ماس et le poids. P est égal à M fois G. P est égal à M fois G. Le P هي le poids بالنيوتن، ال M هو لا ماس بالكيلوغرام، والG سماها العلماء شدة مجال الثقالة. شدة مجال الثقالة بالعربية، وكيسموها بالفرنسية l'intensité du pesanteur. D'accord? Intensité du pesanteur, ou de la pesanteur, donc du pesanteur. Donc intensité du pesanteur. D'accord? Il y a G. Donc G fait de فاصلة 8. Donc نحاول نقراو هادشي en général. Donc on représente graphiquement les valeurs du poids de la masse pour chaque masse marquée. Observation. La courbe obtenue est une fonction linéaire qui passe par l'origine du repère. On dit que l'intensité du poids P du corps est proportionnelle à sa masse. يعني متناسبة مع الكتلة ديالها. Conclusion. Le poids P d'un corps est directement proportionnel à la masse M du corps. La constante de proportionnalité est appelée intensité de pesanteur. يعني ديك معامل التناسب اللي كنحصلوا عليه اللي هو الجي اللي هو 9.8 في هذه الحالة تيتسمى l'intensité du pesanteur. Elle est notée avec le symbole G. G minuscule, G majuscule ديالاش centre de gravité. G minuscule هو l'intensité du pesanteur أو شدة مجال الثقالة بالنسبة للعام. Et dépend du lieu où on se trouve. On peut donc écrire G est égal à P sur M. Donc هذه هي اللي خرجناها العلاقة G. هذه تطلع هنا تولي عندنا شنو؟
P est égal à M fois G. Mais ما لاحظتوش واحد الحاجة قال لك il est noté avec le symbole G et dépend du lieu où on se trouve. Et dépend du lieu où on se trouve. أجي نتكلموا على واحد الحاجة. رواد الفضاء اللي كيطلعوا في الصاروخ اللي كيفوتوا الكرة الأرضية واحد شوية شنو كيوقع لهم؟ متبقاش شاداهم الجاذبية ياك متبقاش شاداهم الجاذبية هو ما كتشدهمش ولكن ما كتطلقهمش راه ما شاداهمش ما طلقاهمش داكور ما يمكنش يسبح في المكان راه تيبقى توجور في اون اوربيت بحال الأقمار الصناعية تيبقاو توجور اون اوربيت autour de la terre يعني تيبقاو دائما كيدوروا على الكرة الأرضية ما عادش تيمشيو مازالوا مشدودين ولكن مشدودينش بزاف ماشي بديك الجاذبيه الكبيره دونك شنو كنلاحظوا كل ما ارتفعنا كل ما الجاذبيه ديال الكره الارضيه كتنخفض داكشي علاش كنت قلت لكم في الاول قلت لكم شنو لان راه المركز ديال الكره الارضيه هو اللي كيجر من كل ما قربتي للمركز ديال الكره الارضيه كل ما الجاذبيه كتزاد اذا هنا شنو يمكن نقولوا الا مشيتي طلعتي لجبل تبقى مثلا الجاذبيه كتكون ضعيفه إلا هبطتي عند سطح البحر الجاذبية كتكون قوية إلا مشيتي دخلتي مزيان قربتي للمركز ديال الكرة الأرضية الضغط هذا يكون كبير بزاف داكوغ الضغط هذا يكون كبير بزاف علاش الضغط هذا يكون كبير حيت الجاذبية ديال الكرة الأرضية كل ما كتقرب السطح ديال لاطير كل ما كتزداد الجاذبية إذا هنايا إلا مشات تزاد هاد بي هاد شنو عندنا هنا هاد العلاقة راه أساسية إلا مشات تزاد هاد البي هادي اون فوا كتزاد هاد البي يعني الجاذبية ديال الكرة الأرضية كل ما قربتي للسونتر كل ما كتزاد هاد البي إلا تزادت هاد البي يعني هاد الجي حتى هي كترتفع أجي نشوفو دابا هاد البي اللي غادي تنخافض إلا انخفضت مثلا شنو كيوقع لهاد الجي كتنخافض دونك عندنا هنايا في مثلا في المغرب 9.8 ولكن الا مشيتي حتى طلعتي في المغرب ملي كنهضر على المغرب كنهضر على لا موين المعدل حيت الا مشيتي حتى طلعتي لتوقال راه لا المغرب ولكن توقال ما غاديش تلقى فيه 9.8 في القمه ديالو غادي تلقى شنو غادي يوقع لها الجاذبيه شنو تيوقع لها فوق كل ما طلعتي شنو كيوقع الجاذبيه كتنخفض شنو غادي يوقع للبي للجي غادي تنخفض حتى هي داكوغ دونك هاد الجي هادي الي كونستونت في نفس المكان مثلا حنا في الرباط راه تقريبا ثابته ولكن الا مشيتي خرجتي من الرباط مثلا مشيتي لشي بلاصه اللي هي مرتفعه على سطح البحر غتلقاها بانها تبدلات ولكن في نفس ديك البلاصه راه تلقاها ثابته مثلا طلعت مثلا في ديك البلاصه اللي مشينا ليها مثلا ارتفعت وصلت ل 8 باغ اكزومبل 8 راه تلقى في ديك المكان كل ديك المكان يتبعد 1 متر بحال هكا راه تبقى 8 2 متر 8 3 متر 8 4 متر 8 5 متر 8 فوقاش غادي تنزل عاوتاني الا هبطتي على المستوى الا هبطتي بالارتفاع ونزلتي بالارتفاع داكوغ دونك كل ما ارتفعنا انخفضت الجاذبيه سبان سونتر دو غرافيتي وهاد لانتونسيتي دو بيزونتور حتى هي كتنخفض ملي كترتفع الجاذبيه لانتونسيتي دو بيزونتور حتى هي كترتفع داكوغ دونك هنا هاد العلاقه دائما حفظوها غادي تحتاجوها في الحياه اليوميه ماشي في الحياه اليوميه ديالكم مي في لي زيتود ديالكم دي فيزيك en général. Donc M c'est la masse du corps en kilogrammes et l'intensité du poids du corps en newton. D'accord? J'ai l'intensité du pesanteur en newton par kilogramme. Donc les unités minutes. D'abord, différence entre le poids et la masse. شنو هما لي ديفيرونس راه حنا تكلمنا عليهم لو بوا est une grandeur vectorielle le poids راه c'est un vecteur le poids donc كتعرفوا les forces ce sont des vecteurs donc le poids c'est un vecteur ولكن la masse est une grandeur scalaire ça veut dire scalaire ça veut dire c'est un nombre ماشي un vecteur عنده واحد القيمه داكوغ معمر لا ماس كتكون ان فيكتور ونزيدو واحد الحاجة la masse s'exprime en kilogrammes le poids s'exprime en newton نزيدو حاجة أخرى le poids dépend également de l'altitude
l'attraction terrestre ولا جاذبية الكرة الأرضية عندها علاقة مع الارتفاع. كل ما ارتفعنا كل ما انخفضت، كل ما هبطنا كل ما ارتفعت ياك. ولكن بالنسبة هنا si un corps s'éloigne de la Terre, il est de moins en moins attiré. ياك de moins en moins attiré. من لا ماس سير حتى الشمس هز ديك باش يعبروا الخضره الكيلو، باش يعبروا الخضره تاخذ كيلو مثلا، غتمشي حتى للشمس. واش غادي يتبدل داك الكيلو يولي 2 كيلو؟ واش غادي يتبدل داك الكيلو يولي 3 كيلو؟ راه ديك الماده اللي كاينه فيه راه هي راه ديك الكونتيتي ديال لا ماتيغ اللي كاينه هي نفس لا كونتيتي. كاينه مثلا مليار درهم ديال الحديد، راه تبقى دائما مليار درهم ديال الحديد، راه ما تبدلش تولي 2 المليار ولا 3 المليار. دونك لا ماس اللي كاينه راه كاينه. دونك خديتي 1 كيلوغرام من هنايا ديتيه للشمس غتبقى 1 كيلوغرام، ديتيه لمجره اخرى غتبقى 1 كيلوغرام، ديتيه ل 1970 واش غتبقى 1 كيلوغرام. شنو اللي كيتبدل؟ اللي كيتبدل هو لو بوا، الجاذبيه هي اللي كتبدل بالارتفاع، اما لا ماس كتبقى هي. دونك اذا مشينا دينا 1 كيلوغرام للقمر، واش غادي يولي 2 كيلوغرام؟ لا، غتبقى 1 كيلوغرام. ولكن الجاذبيه ديال 1 كيلوغرام هنا في الارض واش هي نفسها في القمر؟ لا، لو بوا في القمر ماشي هو لو بوا في الارض. داكوغ؟ ديك الجاذبيه في الكره الارضيه تكون اكبر من الجاذبيه في القمر. سي بون؟ دونك هادو هما لي ديفيرونس. L'intensité du pesanteur G dépend du lieu où l'on se trouve à la surface de la Terre. Elle vaut 9,8. يعني على مستوى الكرة الأرضية في لا موين. كنهضروا هنايا على لا موين، حيت كاين مثلا في القمة ديال الجبل إيفرست مثلا ما تلقاش 9.8. غادي تنقص بزاف، غادي تولي 7 باغ اكزومبل. دونك حنا كنهضروا على لا موين ديال الكره الارضيه كامله 9.8. D'accord? Mais elle n'est pas la même à la surface de tous les astres. يعني tous les astres du système solaire. مثلا les planètes, la Lune, Jupiter, etc. Donc الكواكب ما غاديش تكون لا ميم. دونك غادي يكونوا اختلاف على حسب الكبر ديال داك لاستر. كل ما كان كبير كل ما الجاذبيه ديالو تكون كبيره. بيان سور من بعد غادي تقراو في الجدول المشترك التجاذب الكوني، وغادي تعرفوا بزاف ديال الحوايج على شنو علاقه الكبر بالجاذبيه. دونك لو طابلو سي دسو دون l'intensité du pesanteur de la surface de quelques astres. نبداو جي بالنسبه للتير 9.8 نيوتن بار كيلوغرام، la Lune 1,6 نيوتن بار كيلوغرام، Mars 3,7 newtons par kilogramme, Jupiter 24, Mercure 3, Saturne 10. Donc هادو أقمار، هادو كواكب etc. دونك هذا هو الدرس الهدف ديالو كله هو تعرف الفرق بين لا ماس و لو بوا، وشنو هي العلاقة اللي كتربطهم، وتعرف هاد لو غراندور هذا اللي كيتسمى لانتونسيتي، هاد لو غراندور جي اللي كيتسمى لانتونسيتي دو بوزونتور. D'accord? Donc l'exercice est là. La masse d'une pierre sur Terre vaut 5 kg. Calculez le poids de la pierre sur Terre et sur la Lune. Je m'attends dans l'intensité de la pesanteur sur Terre, PGT 9,81 newton par kilogramme. بالنسبة l'intensité du pesanteur sur la Lune, et Gn est égal à 1,62 newton par kilogramme. Je vais vous dire, P est égal à M fois V. P est égal à M fois G. D'accord? Donc le poids de la pierre sur Terre, P de la Terre, كتساوي M fois G de la Terre. Donc 5 kg, c'est 5 kg. نضربها في شنو اللي يتبدل هنايا؟ G de la Terre. Donc 9,81 نيوتن بار كيلوغرام. كيلوغرام تختزل مع الكيلوغرام، شنو غتعطينا؟ نيوتن اللي تبقى لنا في نيوتن. دونك 49,0,5 نيوتن. Donc le poids du pierre sur la Lune est Pn est égal à M fois Gn est égal à 5 kg fois
1,62 نيوتن بار كيلوغرام. دونك كتعطينا 8. دونك إلا نعطيكم واحد ليكزارسيس يمكن لكم تخدموه. شوفوا لا ماس ديالكم، لا ماس ديالكم مثلا لا ماس ديالي أنا 74 كيلوغرام. بغيت نشوفها أنا شي الجاذبية لانتونسيتي دي بوا اللي غتكون عندي في القمر، وشحال لانتونسيتي دو بوا اللي غتكون عندي في الارض. وجربوها كاع نتوما في لالين، جربوها في مارس، جربوها في جوبيتر، جربوها في ميركوري، جربوها في ساتورن، وشوفوا كل بلاصه شحال غادي تكون عندك الجاذبيه. غتلقاو الجاذبيه بان جوبيتر كبيره بزاف، راه ما تقدرش تهز رجليك في جوبيتر، رجليك باش تهزها تمشى راه صعيب. ولكن شنو كتلاحظ في القمر الا كتشوفوا رواد الفضاء كيطير. علاش؟ حيت الجاذبيه هذه تكون ضعيفه. هي هنا الجاذبيه راه 8.10 يعني 49.5. داكوغ. دونك حاولوا انكم بحال ديروا ان جو باش تشوفوا لي بوا ديالكم في كاع هاد لي زاستر هادو. داكوغ. دونك ليكزارسيس 2 راه بيان سور غادي تخدموا، راه كاين لا سوليوشن اكسيتيرا، وكاينين دي سيري. دونك نتمنى انه تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا. اللي عنده شي كيستيون بيان سور ما يسولش، احسن انه يسول مرحبا يمكن لي نجاوبو ان شاء الله. اذا كنت عارف ونتمنى ان شاء الله راني عارف هذا الدرس. حاجه اخرى الله اعلم. يلا بالتوفيق.